الاربع ساعات فيهم كام دقيقه؟ 4 ساعات فيهم كام دقيقه؟ 4 ساعات 4 في 60 240. لا غلط. ازاي؟ اه والله غلط. 4 ساعات فيهم كام دقيقه؟ 4 ساعات. اه ساعات يد. دي صعبه دي صح. الساعة فيها 60. ساعه اليد فيها 60. ساعه اليد فيها كام دقيقه؟ فيها 60. لا غلط ما فيهاش 60. فيها كم؟ والله غلط ما فيهاش 60 دقيقه. ما هي الساعة فيها 60 دقيقة. ساعه اليد ايوه. فيها كام دقيقه؟ 60. لا غلط. ساعه اليد فيها كام ساعه؟ فيها عارب كام ساعه؟ فيها 12 ساعة. بالظبط. اها. يبقى فيها كام دقيقه؟ الله. فيها 12 ساعة. 12 ساعه ماشي بكام دقيقه بقى؟ تمشي كده ساعة. تمشي كده معك ساعه. ساعة.